أب وردا سوا عندرتا كيد فتنا بهراو فتنا شامناي كفلي زتمته أورينتيشن توهيبو أبتي وردا تفتيرو زنبرا ودت جزياو من محدار تجري بزقمتو أنفت مسارات اللي بعد كم استجبر له يفلت أتي تفتيرو زنبرا تجمع نقيد بهراو فتنا شامناي كفلي زتصلوا من بارز جلسوا أما رحب بيتمرتو وردا سوا عندرتا أي تتحرك تدسن ممر هاي الكروس جبرك زابيرن حزقنا صفوفن وحسن كيد فتنا كله أمر رحتا وردا أورينتيشن مهاب كم زخالة جلسوم تزنور مرارحة بيت مخرج مرات مرارحة لابوتكم لس بمقار تناشى من يكفي له حدا قاودي وزناره تصقم ياو فتحنا يو حزب أورينتيشن لنا حدش عند شعت مئتين سمانين حدا تمهارو أبربع عن سلستن أبيات تمرتينا نفتن سلز الوزح تمهارن الوزح أبيات تمرت للو ورداي كوزي كوردا ما أخل لعلي 7.5 كيلومتر رحقة للو أبيات تمرت للونا سلز زي تصقم زي تتصاويرهم جن حز كاوم تسويت تاعي لجبر نزقات أمو تصقمات كباويا ومفتحنا جبر مستي كوماند بوس كوردا جمير كسب أبيات تمرت للو كوماند بوس ناتردا مفتحتات اللقمتهم تصقمات كفتح يومنا انا تتصيت نجبر متحابري كيد سراح ستاندارد صريت تمرتي وردا سوا عندرتا اي ترى اماره فتنتن اكلات صتان بتنقاق كفتنو اغنزيبهم كفتنات تجميرا زون لتفتنا يطرح الدوله زون تسوبروايزر طرح كاف كفلا كنقاساس فقدلو بزيكا نملكتهم اكلات ومحثالو مليشالو ناي صط حيل منات زافتنا زي بعلوانا تمهراي سلازي افت تمهراي ناي سلنبونا سراحتك نسرح لنا افت اورينتيشن ترغاغي فتنا كسرح قلص لي هونو النجر بنصانت كحتت كيف فرح سلت تمهراي احنا كنفرحت يخونس كنبراتاتو عيللنا ممهر معرق قبر سلاسين ازازو بوليس وردا سبع عندرتا مكتل كوماندر يمانا كيدانا ماريامن بوغنوم نتفتنا زدل دلونت موغانو محبيروم فتنا صبوق بزغانا منقدي زي من بدنقال زي من ممكن يحلف ايوت ملو مدلاو زغورنايو بهراو فتنا شامناي كفلي كاب 4 كساب 6 سنه 2017 عام تمرت كم زسالت يفلت